السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ضحى الخياطة والتطريز. اليوم الضحى جبت لكم لباس نتاع العيد بالقماش بيزو بيزو. راه عندي 50 سنتيم برك، عندها عام ونصف. الدونتيل، هذا الدونتيل راه عندي الرولة، مانيش عارفة شحال ندير لها في الجلال. نخرو هذا اللوازم ونجي هنايا نحل القطعة نتاعي. ها هي 50 سنتيم، ما حنا نقولوا نصف المتر. طويها على زوج. هنا نرفد 46 حتى 47. درتها مثلث. شوفي هنا نديرو كيما هاك. نجو هنا الخصر نحسبو شحال في عندك. تديري الدوره نتاع بنتك وحسبي وقسمي على 4. هذه الدوره عندها 62 ونشوفو 62 وراها. نجو هنايا نديرو 62 على زوج، ها هي، ونعاود نديرها على 4. عندها 15 ونصف. نديرو الخط. شحال حنا مهودين؟ هنا مهودين 17. الجهة نتاع الجلال تاعها عندها 27. من هذيك النقطة نتاع 27 ها هي نكونو ندورو المتر. نبقاو نتمشو ب27. جبنا نقصو. بسم الله. هنايا حنا ما نديروش الخط نيشان، حنا نديروها شويه دوران. نطلعو شويه هذاك الخط ونمشيو نديرو لها هكا دوران. نعاود نطلع 1 سنتيم هنا فوق الخط اللي رسمت. نحلو. هذا هو الجلال. نوخرو الجلال نديرو منه. نجيبو القطعه اللي بقات لنا نديروها في الصدر. شوفوا معي، انا نقلع القطعه اللي تجي عند الصدر، هذه نقلعها. راها فيها 9 سنتيم. بسم الله. هذه القطعه نتاع الصدر نوخرها. نجي هنايا من الكتف حتى الخصر 23. نطوي هذه القطعه على 4. نقلع هذه الحاشيه. خاطر كي تخلو الحاشيه تجيكم مكمشه وما تجيكمش مليحه. عاودي طويها على 4. حنا طويناها على 4. ها هي. نجو هنا للظهر، دورة الظهر نشوفو شحال عندها. 23 نقسموها على زوج. تعطينا 11 ونصف. ها هي 11 ونصف. هذه دورة الظهر نتاعها. نجو هنايا في الهبطة نتاع الإبط. الهبطة تاع الإبط عندها 12 سنتيم. احنا نديرو 7 سنتيم. 7 سنتيم.
خاطر هاد الفصله غير عند الصدر، عند الصدر، من وسط الصدر حتى الإبط. الصدر عندها 14. حنا نزيدو داك السنتيم 15، نديرو كيما هاك، نديرو الزاويه هكا ونعاودو ندخلو كيما هاك. باش تعاودي تعبري ديري غير كيما هاك وتدخلي منا، تعاودي هكا تدخليه واحد شويه هنا في الإبط، هنا في الخصر، وتعاودي هكا يفازي. حنايا في الطول نتاع الخصر نتاعها من الكتف حتى للخصر عندها 23. ها هي 23، حنا نديرو 24. نجو هنا نقصو. هادو نديروهم بروتين. نعاود شويه ندخل هنا في الصدر، هنايا وندخلو هاك. دابا باش كنلصقو في الجلال هنايا ما يجيناش مهود، الاجنحه هذوك مهودين. راني جبت الصدر باش نخيطو. انايا باش نقول لكم قبيله ديروا البيطانه هنايا، ما قلت لكمش بدو دوك هذيك القطعه اللي فصلتو، اللي بقات لنا من لاجيب، هذيك ديروها بيطانه، ديروا كيما هاك. شوفي ديري هاك على النصف وحطي. ها هي القطعه، ها هي كيما هذه القطعه اللي درناها نتاع لاجيب اللي بقات لنا من الفوق، حطيها هكا ورسمي كيما هكا، وديري على حسب ما تبغي، ديري واحد 3 سنتيم ولا 4 سنتيم وقطعي هكا. تجيك هذه انا درت غير وحده غير جهه. خرجوا لي هذا 4 تاع القطع باش نديرو هنايا البيطانه. ها هو الوجه نتاعه، نديروها الوجه لوجه. بسم الله. شوفي هنا قطعي هاك قطعه كيما هكا باش هذه الدور وتجي شابه هكا. عاودي خيطي، ديري كيما هاك وقلبي كيما نديرو البي. شوفي هنا البيطانه تخيط، نعاودو نديرو هادو ونديرو غير كيما هكا باش الوقت يقدنا. نخيطو كاع هادو البيطانه ونولي لكم. راني علفت، ها هما علفت منا ولفت هاك. نجو دروك نجو هنا نخيطوها منا من الجانبين. جل نبلعوه. شوفي راني بلعت. نجو هنايا باش نلصقوها هنايا، نجي نحلها ونقلب الصدر
ونجي لهذوك ها هي الخياطه، نديرو الخياطه مع الخياطه ونجيو نخيطو. هاو نوخر هذا ونجي هنايا، نجي لهذا السبيته، حنا نقلعو هذا الزياده تاع هذيك الحاشيه باش ما تجيناش مكمشه. نجو هذه نطوها على زوج كما هكا، ونجي نخيطو غير منا في الجوانب منا وخيط منا. هنا نقلبوها ونجو نعاودو نربطوها هنايا باش هذا كي نبقاو نلصقو ما يغبناش. هيا حنا لصقنا، دوك نجو هنا للجلاد نقلبوه. نتيا ديري هكا، ديريها هكا على زوج، عاودي بزوج قطع، بزوج الظهر والصدر، ديريها كيما هاك وعيني الوسط. ها هو الوسط حنا معينينه. دوك نجو هنايا نديرو هنا الوسط. هنا تحكمي بالإبانكل، تحكمي غير جهة. ها هي شوفي، نعاودو نديرو الجهة الأخرى. نقلعو هاد الزوائد اللي بقات لنا. شوفي ها هي حنا خيطنا، نجيو دوك واش نديرو، نقلبو. شو نقلبو ها هي تجينا القطعه تاعنا بالمقلوب. هما اليدين. احنا واش نديرو دروك، حنا هذه اللي عندها السيرجي دير لها السيرجي، اللي ما عندها السيرجي معليش. هنايا هذه راها نايضه، احنا نفوتو عليها هكا بالخياطه باش ما تنوضش مع الصدر.
نجيبو لي بروتيل تاوعنا ونديروهم هنايا. شوفي نديروهم هكا، نجو هنايا نديرو نقلبو هكا، نخيطو على الخلف نتاعها. شوفي ها هو الابط، ها هو الابط. من الابط هنايا عبري ديري 5 سنتي، ها هي 5 سنتي. عاودي هنا منا ديري 5 سنتي. هنايا تحكمي الشارك نتاعك، وتعاودي ديري هنا ثاني 5 سنتي الجهه الاخرى. هنا تحكمي الشارك تاعك وانتي تكوني معبره البنيه تاعك، تكوني معبره شحال عندها في الكتيف تاعها. عندي 10 سنتيم فيها كل جهه. هنا ديري تحكمي هكا، تحكمي كيما هكا، ما تحكميهاش كيما هكا، خاطر باش ما تحكميش هذه تحليها وديري تخدمي كيما هاك. شتي هاد الخياطه تجي عندك هنا. عاودي شوفي، عاودي ديري كيما هاك. ها هو هذه الجهه تاع هذه. نتيا شوفي كيف ديري كيما هاك باش الكتف تجي نيشان. هنا تعاودي تحطي. نجيبو الكالون. راني باغي ندير هنا حزام. حنا كي نخيطو شوفي نحلو كيما هاك، نحلو الباس كيما هكا ونجو خيطو، نجو نديرو الكالون نديروه هنايا، هنا عند الخياطه نتاع بين الصدر والجلال. شوفي انتي ما حدك تخيطي، انتي ديريها نيشان خياطه، ما حدك تخيطي وانتي هذا تجبديه واحد شويه، لخاطر لو كان ما نجبدوش هذا يتكسل وهذا ما يتكسلش يدير لنا مشكل في الدخله ما تدخلهاش. هنا ديري الكالون شويه تكسلي، ما تكسليش كاع بزاف، كسليه واحد شويه. واش هنا كي جا هنا كي كمشنا جات شويه كركاشه. شوفي شويه كركاشه. هنايا نتوما بغيتو ديروا لها الدونتيل هنايا الجهه التحتانيه. الا جاتكم البنيه شويه قصيره جات نيشان خلوها كيما هكا. انايا هذه القياس تاعها المضبوط نيشان، هذه عندها عام ونصف، وهذه نتاع بنتي عندها عام ونصف. راني خيطتها لها على حسب القياس تاعها. وهذا ان شاء الله نديرها لها للعيد، ان شاء الله تلبسه في العيد ان شاء الله. هنا دوك هنا نكف، ندير لها كبال السيرجي ونكفها، وهنايا ندير لها واحد ندير لها لي بوطون هذوك تاع الزمرد، هذوك لي بول، ندير لها واحد هكا نزوق لها ان شاء الله. وهذا هو الدرس نتاع اليوم، ان شاء الله راه يفيدكم للعيد، لبناتكم للعيد، ويلبسوهم بالصحه والهنا والسلام عليكم، وصحه فطوركم، وفي درس اخر ان شاء الله.